وطاقم العمل كيتصلوا بالضيف وكيعلموا ان غادي تحضر معنا البرنامج talk show سميتو 5 5 على MBC 5. برنامج فيه كتلاقى الضيفه مع جمهورها مباشره، ولكن الضيفه اللي ما عرفاش هو ان الجمهور داير اليد مع مراد، وحتى الضيفه الثانية فاتي جمالي اللي غتكون متفقه مع مراد. المهم كلشي متفق باش تطلع لك ال tension، واسمحي لينا من دابا. معنا حلقة جديدة من حلقات برنامج 5 5، البرنامج اللي كيستضيف نجوم 5 5 على قناة MBC 5. معنا فليفله الدراما المغربية زهور سليماني، اللي انا شخصيا من اشد المعجبين بها. فليفله او زهور سليماني، فاصل ونواصل. زهور سليماني مرحبا بك، انا فرحان وناشط وما عرفتش باش نبدا وباش ناخر. اولا شكرا، وشكرا للاستضافه مراد العشابي. كوب شوف شكريني شي شوية. مش ضروري، غير شكريني شي شوية باش نبان انا واعر، حيت راه ماشي سهلة. Ça tourne 3 2 1 et مرحبا بك. شكرا مراد العشابي وشكرا للاستضافه. فانت واحد الرجل ظريف وعزيز عليا. Bienvenida con nosotros. Muchas gracias. Hay algo más? كتعيري فيا بالاسبانيوليه ولا شنو؟ لا ما عايرتكش، قلت لك شي باقي شي حاجة اخرى. لا حيت قلتيها وخنزرتي، ماشي قلتيها. لا ما خنزرتش فيك، باقي عاجي وخنزر. شوفي شكريني بالاسبانيوليه. ويلي علاش شكريني بالاسبانيوليه؟ وين شتي فيه الاسبانيوليه؟ نعم حيت كتبان ليا شوية ما مرتاحاش. وني مشكلة معاك انت. لا بغيت نعرف وصافي. واش بدينا واش ما بديناش مراد؟ فاصل ونواصل. واش انت واش ما مرتاحش؟ لا مرتاح، انا مزيان. D'accord يلا. يلا 3 2 1 et لاله زهور سليماني، بغيت نعرف اول نهار في رمضان صمتي ملي كنتي صغيرة؟ صمت بحالي بحال الناس عادي. فاصل ونواصل، حيت ما كتحكيش. كلشي فاصل ونواصل مراد، نعس الشيطان ما فهمتش. لا لا غير اخر ما مرتاحاش. لا انا مرتاحة مراد. واخا يلا 3 2 1 et لاله زهور سليماني، انت من الفنانات اللي ربما كبروا بزاف، لان ما بقيناش كنشوفوا زهور سليماني ديال الزمن الجميل. دابا مراد واش عينك فيا باغي تدابز معايا؟ ما فهمتش الزمن الجميل، كبرتي ما بقيت شنو؟ Coupe coupe عفا coupe. لا عرفتي علاش؟ لا انا عرفتي علاش نبغي نقول لك. لا لا اسمح لي، هادشي ديال الكولان ديالك شدو عندك، هذا راه ما سؤال ما والو. الا بغيتي تسول سولني يا مراد سؤال مزيان بلا ما تعصبني. شو تضربيش عليا الطابله لا زهور؟ مراد الله يعطيك الستر، انا واقيلا ما كتعرفنيش ملي كدور ليا في الخوا. علاش نتوما ما كتبغيوش نتوما الفنانات شي واحد ينتقدكم؟ ما تبقاش دير الجمع، كتهضر معايا انا زهور سليماني ودوي معايا انا زهور سليماني، قول لي زهور سليماني انت ما كيعجبكش هادي ولا ما كتعجبكش؟ نكبر بك زعما؟ كيفاش تكبر بيا؟ انا مكبرين بيا عباد الله، ما كنتسناكش. شكون هما اللي مكبر بيا الجمهور المغربي كامل. عاد شهرتي ولا فيك العياق؟ شنو هو؟ شهرتي ولا فيك العياق؟ راه انت اللي فيك العياقه دابا، والله الا باغي تخسر معايا مراد وحق الله. ولكن انت راه الاعمال ديالك راه عندها واحد الدرجة ديال التفاهة حقيقية زعما. ما تقولش بحال هكاك الله يرحم لك الوالدين، قال لك التفاهة، التفاهة هي اللي عندك. انت هجمتي عليا انا كنسولك. وماشي سؤال هذا، كتقول لي اعمالك كلها تافهة، هذا راه سميتو تبهديل. لا لا اللغة العربية لا تعتقدين ولكنني وان ولكن عشدهم عندك. الا تعتقدين؟ لا لا ما بغيتش نعتقد انا، اعتقد عتا الله يعطيك الستر. ما طيحش بيا لاله زهور. انت اللي ما طيحش بيا، انت عاجبك الحال دابا طيح بيا، عاجبك الحال مزيان، فرحان براسك انت. دابا حتى السؤال انا وجدته ما بغيتي تجاوبي عليه. حتى سؤال ما جبتيه من تم، قالها من الصباح تلوي في الهضرة. الا تعتقدين لاله زهور سليماني بانك كل اعمالك الاخيرة خصها تمشي لسله المهملات؟ اسمع شنو الرسالة هادي؟ شنو هذا؟ 3 2 1 et لاله زهور سليماني، شكون اللي كتعتقدي انه يكون الضيف ديال المفاجاة؟ الله اعلم. شوف انت مراد. حشومه والله الا حشومه. واش غندير ليها؟ راه هزت الفازة، اش غندير ليها انا؟ داني هذا اللي كيهضر. داني هذا داني. واش اخويا جاي مني لهذا البرنامج باش يبهدلني، رغم انه صديق ديالي وعزيز عليا وانت كتعرف علاقتي به كي دايرة. دابا هذا ماشي تبهديل. حشومه مراد والله. واش هادو هما les questions اللي واجدين؟ واش من الاسئلة بغيتي؟ انا عندي اسئلة خاصين. Questions اصاحبي. واش انت غتوريني الاسئلة ديالي؟ الطابليت عندك الطابليت. كنت مع كلشي يا مراد، واش هذا تسطى هاد النار ولا شنو؟ شنو زهور هادشي بعيد عليك؟ لا ما بعيدش عليا، قالك بعيد عليا، كيفاش بعيد عليا؟ بيني وبين المخرج، وانت مالك؟ كيفاش انا مالي؟ مالك انت؟ بساله هادي والله الا بساله. ما تقوليش ليا باسل. لا باسل. والله الا باسل. وما بغات تجاوب على حتى شي سؤال. ما غتجاوبش على اسئلة الباسله ديالك. ندوز اخويا الفقرة الثانية ونشوفوا شي. شمن فقره بديتي الاولى باش تدوز للثانيه؟ نبداو بالثانية عاد نرجعوا للاولى. اوف، يدخل شي واحد هنا يشطب بلاطو عافاك، الله يجازيكم بخير. والله مراد لا حطيتينا في مواقف زعما مصالحه حتى المصلحة، وحق الله انا ماشي ديالي هادشي. نشوفك الضيف المفاجاة. اجيب ضيف مفاجاة. عندكش مشكل مع فاطمة؟ ما عندي مشكل انا حتى مع واحد. 3 2 1 اي ندوزو ضيفة البرنامج الثانية معايا ومعكم نجمة الغناء والتلفزيون والموسيقى والمسرح، معايا فاتي جمالي. عودة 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 عودة. On la refait عافاكم pour la musique، عافاكم نعاودوها. هي صفقوا عليها بزاف، انت صفقوا عليك شوية. بصحتهم وراحتهم. دابا هادي فنانة. ايه فنانة. باش؟ كيفاش باش؟ انت فنان. فنان؟ باش؟ كاريزما. سير سير. كاريزما، شاد الكاريزما. ودابا السيدة غتدخل ولا غنبقاو؟ سير نعاودوا هادي عافاك. او عداوين. 3 2 اي ضيفة هذه الحلقة معايا نجمة التلفزيون، نجمة المسرح، نجمة الموسيقى، فاتي جمالي. اهلا. سلام حبيبتي، لاباس؟ لاباس. لا عافاك عافاك، ما نديروش الصوت في البوسان، الله يرحم لك. ماشي شغل مصيبك حلادي. لا حيت معيقه معيقه والله، معيقه شوية حيت درتو. الله يهديك. كاع الناس في الهرميش كيسلموا، كاع الناس كتسلم. بغيتو تدوز انا غير الصورة ديالكم. لا خليها تدوز، حنا ما عندناش مشكل معاها. ما عندكش مشكل؟ لا انا ما عنديش. عندك شي مشكل؟ لا ما عندي حتى مشكل. لا حول ولا قوة. لا زهور قلت لي انت علاش جبتي فاتي جمالي؟ انا ما نبانش مع فاتي جمالي. تقل من جنابك انا دويت، انا كاع ما عارفاها كاع واش كاينه. شوفوا حق الله العظيم قلتيها لي، قسما بالله مراد يا تنشير عليك بهادي. قلتي لي فاتي جمالي ما ندوش معاه في برنامج واحد. امشي بحالي انا ما نقدرش. انا لا قلت فاتي الله على بنتي عافاك. لا حشومه، لا ça se fait pas. مشيت انا نمشي، اسمح لي مراد انا ما نقدرش واعتذر. كاين حتى واحد في la prod، سوا هضروا معانا ولا هضروا مع هذا السيد ولا ديروا شي حل. ويلي انا حتى انا ما زور زور. لا ما كاين لا زور لا زور لا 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 زور. اسمع اسمع لا لا ما اسمع اسمع اسمع. دابا هادي دابا هادي في الاول في الاول قالت لي بدا بيا انا الاول. انا ما عندي حتى مشكل، بديتي بها هي على الراس والعين، بديتي بيا انا بحال بحال، انا ما عنديش هذا المشكل. انت مراد ما فهمتش باغي دير التخربيقه، ما فهمتش شنو هي. ما تقولش هي برنامج ديال التخربيق. لا برنامج تخربيقه. لا ماشي تخربيقه. واش انت بصباح؟ ماشي تخربيقه زور. لا تخربيقه. ماشي تخربيقه. ما تقولش لي تخربيقه. لا كدا ما تهش عليا، انت كنت عليا صوتك من تقول لي تخربيقه. الله يخليك. وكيف ما ديما شعل العوافي كيشعل العافية وكيقلب كيفاش يطفيها. مراد قنع الضيفه ديالو انها ترجع وتكمل البرنامج. دخل عليكم بالله واش هذا برنامج؟ 3 2 1 اي صفق. العار لما عاد تبت معنا واحد 10 دقائق يدوز هادشي بخير وعلى خير بلا ما. خليني غير نسول الله يجازيك بخير. ولا كتقول 1 2 3 راسك. يلا سير سير. كتقول لهم صفقوا راسك، كتقول لهم يلا اكسيون. ما فهمتش انا واش خدام بوحدك. باش تعرفي انا هو مول الشي. مول الشي قاعد في درب عمر. شي مول الشي. ما تضربونيش لا نحبك. ما تضربينيش، ماشي من حقك تضربيني. بارك من الزمر ديالك. لا الحق ما تضربينيش لا نحبك. انت غتضربيني البلاطو ديالك. ديك الشيعة واه خسري لي الديكور، خسري لي البلد ديال الفلوس. ستي فيه. ما تهزيش يدك عليا لا زهور. لا وفوتك ديك الشي. دقيقة دقيقة دقيقة. الضيفة ديالنا تعصبات بزاف وحلفات لك ملات البرنامج. كان خاص ضروري مراد يقول لها بلي شاركت معنا في برنامج طلعات وبلي كلشي مفبرك باش نقيسوا درجة الصبر والتحمل ديالها والمسامحه مرة اخرى. لا لا سخفتي. شوفي الله يعطيك الستر، الله يرحم والديك مراد، الله يعطيك الستر. نقول لك كلمة واحدة، كلمة واحدة. هذا البرنامج هذا اصلا ما بداش باش يسالي، حنا سالينا وبغينا غير نقيسوا درجه الصبر والتحمل ديالك. كنتي معنا زهور سليماني. انا معاك زهور سليماني. ما قدرتش. زهور سليماني نجمة التلفزيون المغربي على الراس والعين. حاضره في الزمن القديم والجديد وديال المستقبل. تحية لزهور سليماني. Felicidad Ramadán, muchas gracias a todos los marroquíes de Tánger, Almira, muchas gracias a los espectadores que están aquí y a la próxima. شكرا.